قلت لك. وقتاش بديتها وشحال تصور فيها؟ انا ال métier هذا بديته صغير دراري، انا كما قال بابا الصياد يد البحر، تما تعلمنا ال métier هذا منهم الناس زمان اللي كانوا عايشين هنا ثاني les anciens تاع ولاد Saint-Eugène، علمونا ال métier هذا وقعدنا عايشين باش ما والفنا البحر وانا نايض في البحر. قعدت toujours نمشي تاع المعيشة هذه وانا صغير دراري، ودوك الحمد لله راني bon père de famille، عندي عائلة وعايش بها الحمد لله، نسترزق منها. ça dépend، كاين نهار 700 600 800 مليون، كل مرة كيفها على حسب des fois البحر وعلى حسب الخدمة، كل مرة كيفاش تمشي لل système تاع البلاد هكذا. toujours عندك هذا البحر ولا عندك البحر؟ انا اكبر هواية تاعي هو البحر. نخدم mécanicien، كنت mécanicien، دوك راني بحري الحمد لله، راني كما قال عايش ما شاء الله. ربي كما يقول يدوم الرزق هذا، وربي ان شاء الله يصلح بلادنا على كل حال. يعطيك الصحة. الله يعينك.